اللي ما يحلاليش رمضان بلا به. عندي زوج. بابا ويما. الله يرحمكم يا بابا، الله يرحمك يا بابا، الله يرحمك يا يما. الله يرحمك يا بابا، الله يرحمك يا يما، ان شاء الله تكونوا من اهل الجنة. سمحوا لي، سمحوا لي ولا تعبتكم في صغري. يا بابا اسمح لي، يا يما اسمحي لي، نحبكم يا ربي، ان شاء الله يكونوا في اهل الجنة يا ربي.